إخواني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وقبل كل شيء، تحية خاصة ل stagiaires ديال l'ESTIA وأيضا طلبة ديال l'université. في الدورة إن شاء الله سوف نتناول la notion de mathématiques appliquées à l'informatique. Donc هذه الحلقة إن شاء الله، بالضبط الحلقة الأولى، غادي نشوفوا la conversion binaire décimal et décimal binaire. إذا نبداو على بركة الله. Donc كما كنعرفوا بأن ال système binaire كيتكون من des zéros et des uns، وان le système binaire كيكون فيه normalement 8 les bits، donc كل bit عنده ال position ديالو في ال décimal. مثلا le zéro هنا، الصفر، la position ديالو هي 2 à la puissance 0، 2 à la puissance 0. La deuxième nombre 1، 2 à la puissance 1. Troisième nombre 2 à la puissance 2 jusqu'à 2 à la puissance 7 اللي كتعطينا 128. يعني نقدر نكون ان 2 à la puissance 8، 2 à la puissance 9، يعني ابتداء 128، 256، 512، يعني كنبقى نضرب في جوج. Donc ندوزو نشوفو هاد l'exemple الاول. عندي مثلا 0 et 1 et 00 1. Donc دابا كيفاش كندير نجمعهم ولا كيفاش كندير نحسبهم؟ كنجي le premier nombre، عندي ال un، من تحت zéro ما كنحسبهاش. عندي le deuxième nombre deux، تحت واحد كنحسبها، donc deux plus. ربعة من تحت واحد كنحسبها، donc كندير ربعة. تمنية من تحت واحد كنحسبها، كندير تمنية. 16 من تحت واحد كنحسبها، كندير 16. Plus 32 و 64 من تحتهم des zéros، ما كنحسبهمش. كيبقى لي 128 من تحت واحد، donc كندير 128. Donc الا درنا لهم ال calcul، شحال كيعطينا؟ كيعطينا نعم سيدي 158. Donc 158، le résultat هي 158. Donc كما قلت ان الا ضبطت ولا الا حفظت الطابل مزيان، فقط انني ما نحفظش انا داك deux à la puissance، نحفظ من 1، 2، 4، 8، 16، 32، 64، 128، 256، 512. يعني كل ما كنت حافظو مزيان وضابطو، كل ما كيسهل عليا الامور، يعني بلا وداك الساعات ما كنبقاش نستعمل الطابلو نهائيا. Donc deuxième exemple نحاولوا نخدموه بلا tableau. Donc اش غادي نديرو؟ Donc قلنا le premier nombre هي ال un، deuxième 2، 4، donc 4، 16، 4، 8، 16، 32، 64، 128. Premier nombre فيه الواحد، donc كندير واحد. Plus الجوج فيها ال zéro، ما كنديرهاش. الربعة فيها الواحد، كنديرها. Donc تمنية فيها ال zéro، ما كنديرهاش. 16، donc كندير 16. Plus 32 فيها ال zéro، ما كنديرهاش. Donc 64 فيها الواحد، كنديرها. Plus 128 égal. Donc الى جمعنا هاد العدد كيعطيني 213. يعني الطريقة، يعني كما قلت، كل ما كنت ضابط مزيان الطابلو، كل ما كيسهل عليا ال calcul. فقط كيبقى داك الساعات انك une fois تشوف داك le nombre binaire ولا système binaire، يعني تقدر تخرج بلا ما تحتاج السيرو ورقه. Donc troisième exemple، شنو عندنا؟ Donc le premier nombre فيه الواحد، plus deux، ال quatre فيها ال zéro، ما حسبوهاش، donc ندوزو directement للتمنية و 16. Donc قلنا 8 و 16 و 32 فيها ال zéro، 64 و 128. Donc 64 plus 128 égal شحال كتعطيني؟ كتعطيني 219. يمكن لكم تعاودوا معايا الحساب، نقدر نغلط حتى انا غير في ال calcul، وان la méthode كتبقى نفس la méthode. Donc اخر مثال او اخر exemple. عندنا قلنا le premier nombre فيه الواحد كنديرو plus، deux فيها ال zéro ما كنديروهاش، ال quatre فيها الواحد كنديرو ال quatre فيه الواحد، donc ال huit فيه الواحد كنديروها، 16 فيه الواحد كنديروها، 32 فيها الواحد، donc بقات 64 و 122 فيهم ال zéro، donc ما كنحسبهمش، donc كنجمع. Donc الواحد، 4، 8، 16، 32، je pense 61، donc 61. Donc اخواني اخواتي الكرام، هذه هي الطريقه، يعني الطريقة المبسطه والسهله واللي ما كتاخذش بزاف د الوقت. Il suffit انني لو كنت حافظ الطابلو، يعني داك les bits، داك les huit bits اللي كاينين في le système binaire من 1 حتى ل 128، كيبقى فقط une fois كنشوف انا le système binaire ou bien le nombre binaire نقدر نخرجو بطبيعة الحال في وقت وجيز. Donc دابا ندوزو من ال décimal لل binaire، كيفاش نديرو la conversion. Donc حيدو علينا، حتى هي بنفس الطريقة تقريبا، حتى هي كتحتاج الطابلو. كما قلت، الطابلو كيسهل عليا بزاف. Alors انا اش غادي نديرو؟ مثلا في ال décimal عطاوني 40، exemple 40. Donc اش كغادي ندير؟ 40 فين جات في الطابلو؟ جات ما بين ياش؟ ما بين 64 وما بين 32. هنا بالنسبة باش نخرج la conversion من ال décimal لل binaire، ما كنخدمهاش انا بالطريقة العاديه، كنخدمها بهذه الطريقه. اش غادي ندير؟ كندير la soustraction، يعني الناقص، كنبقى ننقص. عندي 40 صغر منها directement 32، alors كندير 40 ناقص 32 égal. 40 ناقص 32 شحال هي؟ 8. OK، donc 8، 8 ناقص، كنقبض داك الخارج وكنزيد حتى نوصل لل zéro، 8 ناقص 8، وشحال تعطيني؟ 8 ناقص 8 هي zéro. Donc حتى كنوصل لل zéro. Donc دابا اش غادي ندير؟ كيفاش غادي نخرج ال binaire؟ كنخرج ال binaire، كنجي les nombres اللي انا هزيتهم الطابلو وخدمت بهم، خدمت ب 32، خدمت قلنا ب 32، donc 32 خدمت بها، donc كندير واحد. 16 ما خدمتش بها، كندير zéro. 8 خدمت بها، كندير الواحد. 4 ما خدمتش بها، zéro. 2 ما خدمتش بها، zéro. الواحد ما خدمتش بها، عفوا، كندير zéro. Donc كتبقى هذه la méthode يعني très très simple اللي كاينه في la conversion décimale لل binaire، يعني sans utiliser داك 10 fois à la puissance او لا اقسام ولا. Donc يعني كتعطيك le résultat précis، و يعني كل ما كنت ضابط شوية ال calcul كل ما كيسهل عليا le résultat. Donc ندوزو la deuxième ياش، la deuxième exemple. Deuxième exemple غادي ناخدو 127. Donc عاوتاني كنرجعو لنفس الطابلو، 127 فين جات؟ جات ما بين 128 و 64. Donc كنشوف العدد اللي صغر، العدد اللي صغر من 127 هي 64، donc كندير ناقص، عفوا، ناقص 64. OK، égal. Donc 127 ناقص 64 هي 63، هي 63. كنجي عاوتاني ندير 63، داك الخارج اللي جا عندي، donc 63 هي ناقص اش؟ Le nombre اللي صغر من 63 هو 32، يعني في الطابلو. Donc شحال يعطيني؟ 63 ناقص 32 هي 31. Donc 31 غادي نرجع عاوتاني 31. Donc 31 ناقص le nombre اللي عندي في ال tableau. Donc 31 جات ما بين 32 و 16، donc 16، غادي ندير 16 égal، donc غادي تعطيني هي 15، 15. Donc 15 ناقص، فين جات؟ جات ما بين 16 و 8، donc نديرو 8، ناقص 8 égal، donc 15 ناقص 8 هي 7، 7. Donc 7 ناقص، donc بالنسبة للسيلو ورقة غادي يجيك بشكل، يمكن لك ديرو بشكل افقي اسهل. بالنسبة لهنا ما عنديش يعني كيفاش نخدم. Donc 7 ناقص 4، 4 هي اللي، donc égal 3. كنزيد عاوتاني 3 ناقص ياش، عفوا، 3 ناقص 2 égal، 3 ناقص 2 هي 1، 1 ناقص 1 égal 0. يعني حتى كنوصل لل zéro، كنبقى غادي غادي حتى نوصل لل zéro. Bon، بنفس الطريقة قلنا، donc le nombre اللي خدمت به غادي ندير به un. Donc 128 ما غادي نديرهاش، نقدر ندير فيها zéro، نقدر يعني ما نديرش zéro انا كاع. يعني بالنسبة le premier nombre على à gauche ما كنحتاج نديرو، الا كان zéro ما كنديروش، الا كان الواحد ضروري نديرو. Donc alors عندي 100 و قلنا 64، يعني درناها، خدمنا بها. Donc فين غادي نديرها؟ Donc 64 درناها، donc ندير 1. 32 درتها، donc 16 درتها، 8 درتها، 4، 2 والواحد. Donc اللي حسبنا عندك 4، donc 4 و 3 7، باش نكملو 8 نقدرو نزيدو zéro. Donc هذه هي الطريقة. Donc نشوفو اخر مثال. Parfois كيعطيونا des nombres اللي كيكونوا كبر من 128. Donc هنا كيكون تساؤل، تقول لي كيفاش غادي نخرجوا؟ عندنا système binaire فيه 8 les bits، donc فاش كتفوت 128 كنبقاو نضربو في جوج. 128 ضربنا في جوج هي 256، 256 عاوتاني كنضربو في جوج هي 512، عاوتاني 512 1024، 4096، 8000 و ما عرفت شنو. Bon، ناخذ l'exemple ديال 520، 520، 520. OK، donc 520 اش غادي نديرو؟ ناقص 520 جات ما بين، قلنا ما بين 512 و 1024، يعني 128، 256، 512. Donc 512 و 1024، donc غادي نقسمو راها directement 512، 512. Donc بالتالي غادي تعطيني شحال؟ 520 ناقص 512 غادي تعطيني 8. هي زيد 8 ناقص ياش؟ 8 ناقص 8، donc 8. Donc 8 ناقص 8 شحال هي؟ هي zéro. إذن إخواني أخواتي الكرام، وصلنا لنهاية الحلقة. كما العادة ما تنساوش ال subscribe على قناتي في اليوتيوب ليصلكم الجديد. أيضا يمكن لكم تخليوا تعليقاتكم، آراءكم أسفل الفيديو، أو لا تراسلوني عبر البريد الإلكتروني المحجوب عبد العلي@gmail.com. يمكن لكم أيضا زيارة صفحتي على الفيسبوك Formation For You. والسلام عليكم.